السلام عليكم. هنستكمل في محاضرتنا لهذا اليوم موضوع الفورورد كينماتكس اللي خاص بالشابتر 3. ذكرنا في المحاضرة السابقة المتعلقة بالفورورد كينماتكس انه هو يعتمد على 4 متغيرات A والD والألفا والثيتا، ودخلنا على تعريفهم انه A هو distance مسافة والD ايضا مسافة، وكان عندنا الألفا والثيتا مسافة، وأخذنا تعريفهم وتفاصيله. اليوم حنتطرق إلى هذا التعريف بشكل آخر. الآن لغرض حساب ال AI كل ما هنالك نقوم برسم لاين يمثل ال OI على اتجاه ال XI، بعدها نرسم لاين آخر يمثل ال OI-1 إلى ال X إلى ال ZI-1. المسافة التي تتكون من ال OI إلى نقطة التقاطع بين ال XI واللاين ZI-1 هي ال AI. إذا أردنا حساب ال DI هي المسافة بين ال OI-1 النقطة إلى نقطة التقاطع بين ال XI وال ZI-1، وعندنا ال I يمثل link number. إذا أردنا التعرف على باقي المتغيرات اللي هي مثلا الألفا، نرسم الإحداثيات XI ZI-1 وال ZI. فلمعرفة ألفا I تقع على ال XI بين ZI-1 وبين ال ZI-1 وال ZI، هذه الزاوية. والزاوية الثيتا تقع على ال ZI-1 بين ال XI-1 وال XI. فمن هذا المخطط ممكن استنتاج المتغيرات بعد رسم الروبوت رياضيا واستخلاص هذه المتغيرات بالتتابع. الآن عندنا مثال example 3.2. المثال 3.2 يطلب من عندنا حساب ال forward kinematics for robotic arm اللي نوعه Three-Link Cylindrical Robot. طبعا هو هذا شكله روبوت، البيس مالته دورانية revolute joint، الجوينت الثاني prismatic منطينا اياه بالشكل، الجوينت الثالث ايضا بريزماتيك بهذا الاتجاه. من نرسمه حيكون عندنا اسطوانة بالاسفل، كيوب بالجوينت الثاني، والجوينت الثالث ايضا كيوب حسب الاتجاه المعطى. نجي نوزع الزت 0 والزت 1 اللي هي الجوينت باتجاه حركة الجوينت، والزت 2 حتكون اتجاه حركة الجوينت 3. مثل ما نتذكر من دينوفيت هانتر ميثود انه حيتكون عندنا بالاند افكتور ايضا نقطة الزت 3، هاي زت 3. بعدها خطوات دينوفيت هارتنبرغ يقول سقط الأوريجنز. حيكون عندنا هنا أوريجن أو، وهنا حيكون عندنا أوريجن 1 وهنا 2 وهنا حيكون عندنا الأوريجن 3. الخطوة اللي بعدها هيقول ثبت الإكس أكسس.
x axis إذا اقترحناه بهالاتجاه فحيكون عندنا هذا x 0. زين هنا z 0 ظاهرة عندنا هذه بهالاتجاه، اتجاهها للأعلى. وعندنا هنا بما انه الاكس 0 بهالاتجاه فممكن ان نختار الاكس 1 موازي لها، لان دينافيت-هارتنبرغ ميثود تقول اذا كان الزد السابق والزد الحالي متوازين فممكن اختيار الاكس عمودي عليهم على البلين اللي يشكلوه وموازي للاكس السابق، فهنا حيكون عندنا الاكس 1. نفس الطريقة بالنسبة للإكس 2 نقدر نختاره بهالاتجاه، و هذا 2 هيكون عندنا، وهنا الإكس 3. من وزعنا الإكس أكسس والأوريجينز نقدر بقاعدة الكف اليمنى نوزع الواي، هنشوفه. فهنا مثل ما تلاحظون قمنا بتوزيع الأوريجينز O0 O1 O2 O3، ووزعنا الأكسس X0 X1 X2 و X3، واستنتجنا بقاعدة الكف اليمنى الواي Y0 والواي 1 والواي 2 والواي 3. أكثر شي يهمنا مثل ما لاحظنا أنه حساب الإكس والزد وتسقيطهم. الآن نحاول نستنتج. أول شي نحاول أنه بعد أن أكملنا ال1 وال2 وال3 وال4 وال5 هنا حنكون أنه 6 حنكون ال7 اللي هي متعلقة بالتيبل table of Dept-Hartenberg. Dept-Hartenberg table طبعا حيكون الصف الأول هو ال A والألفا والدي والثيتا، والكولوم الأول 1 و 2 و 3 بسبب إنه روبوت 3-link روبوت. بالبداية هنحسب ال A. ال A هنا عندنا ال A1، هذه ال A1 هنشوف شلون صارت 0. فال A هي مسافة تقع على ال X، فهي مسافة تقع على ال X1 بين من؟ بين ال O1 ونقطة تقاطع ال Z0 معاها. فنلاحظ انه ال Z0 يمر بال O، بما انه هو يمر بهذه النقطة فال A المسافة حتكون 0. نجي على الألفا، نجي على الألفا. الألفا هي زاوية تقع على ال X1 بين من؟ بين ال Z0 وال Z1. فنلاحظ أنه ال Z0 وال Z1 متوازيين والزاوية بيناتهم 0، فإذا الألفا تكون 0. ال D1 إذا نريد نحسبها هي مسافة تقع على ال Z0، فهي مسافة تقع على ال Z0 يعني تقع هنا. منين؟ من ال O0 من هذه النقطة إلى تقاطع هذا اللاين مع ال X1، فال X1 يتقاطع بهاي المسافة كلها. إذا هنا حتتكون عندنا هذا اللاين الأحمر هيمثل لنا ال D1، فإذا ال D1 هي هاي المسافة. نقدر نعطيها لون آخر، المسافة هذه. نيجي على الثيتا، طبعا الجوينت هو
ريفوليوت، فلذلك الثيتا تقع على الزد ماينس 1 اللي هي ثيتا 1 تقع على الزد 0، وواضحة عندنا هنا. نضع للزد ستار يشير إلى الستار هنا يشير أنه هو joint variable. وصلنا حاليا إلى joint 2 أو link 2. اللينك 2 نحسب له ال A2. ال A2 تقع على ال X2، يعني هي مسافة تقع على طول هذا اللاين منين؟ من ال O2، من هذه النقطة ال O2 إلى تقاطعه مع ال Z1. فال Z1 أيضا نلاحظ أنه هو يمر بال O2، فحيكون 0 المسافة بين ال O2 ونقطة التقاطع مع ال Z1. نجي على الألفا 2. الألفا 2 تقع على ال X2، يعني المفروض هي هنا. حول هذا الألفا 2، حول هذا بين من؟ بين الزد 1. هذا الزد 1 صاعد إلى الأعلى، هذا الزد 1 و الزد 2. إذن هاي الزاوية والزد 2 هذا، فهاي الزاوية هي الألفا. الألفا بما أنه هي باتجاه عقرب الساعة، زين، فحتكون قيمتها 90. نشوف أنه بين الزد 1 والزد 2 زاوية قيمتها 90، وبالاتجاه السالب سالب 90. نجي الدي 2. الدي 2 هو joint prismatic، فالدي 2 أيضا حيكون لها ستار، والدي 2 هي مسافة تقع على الزد 1، يعني هي تقع على الزد 1 لأنه الدي تقع على المحور السابق. نجي الثيتا نحسبها. الثيتا هي زاوية تقع على الزد السابق، ثيتا 2. ثيتا 2 المفروض تكون هنا، ثيتا 2 بين من؟ بين الإكس السابق، زين، والإكس الحالي. فنلاحظ إنه الإكس 2 والإكس 1 متوازين، فالزاوية بيناتهم صفر، حتكون صفر. إذا نريد نروح للجوينت أو اللينك الثالث نحسب له ال A3. ال A3 تقع على ال X3، يعني هي تقع على هذا اللاين بين من؟ بين ال O3 ونقطة تقاطع ال Z2. هذا ال Z2 نلاحظ أن ال Z2 يمر بال O3، بالنتيجة أنه المسافة بين ال O والنقطة التقاطع صفر. إذا نريد نحسب الألفا 3 هي زاوية تقع على ال X3 بين من؟ بين ال Z3، بين ال Z2 وال Z3. فنلاحظ أن ال Z2 وال Z3 متوازين، فالزاوية بيناتهم صفر، هتكون الزاوية هنا صفر. ال D3 هو joint prismatic، فمباشرة نخلي ال D3 هنا وهي تكون على الأكسس Z2، فهذه هي ال D3. زين، وعندنا آخر شيء الثيتا 3 هي زاوية تقع على المحور السابق، فتقع على ال Z2. مفروض هنا تكون حول هذا المحور الثيتا بين من؟ بين ال X2 وال X3. فال X2 وال X3 متوازين، الثيتا حتكون صفر. بعد أن أكملنا دينافيد هارتنبرغ تيبل نقدر نوزع هذه المتغيرات، ونوزعهم هذه المتغيرات على الماتريكس الخاصة بهم، خاصة بالدينافيد هارتنبرغ ماتريكس، وبالنتيجة حيطلع عندنا هذا، حيكون لنا
A1، وهذا اللاين حيكون لنا ال A2، وهذا اللاين حيكون لنا ال A3. A3. إذا بعد ما سقطنا هذه البارامترز على الدينافيت هرتنبرغ ماتريكس اللي هي ال AI، فراح يصير عندنا AI1 A1 و A2 و A3، نعوض بها ثيتا 1 وثيتا 2 و 3، وبالنسبة لباقي المتغيرات حتكون عندنا 3 مصفوفات مثل ما نلاحظها هنا، نكون دقيقين في حسابها. الآن عملية المالتيبليكيشن لهذه المصفوفات تنطينا التوتال ترانسفورميشن ماتريكس اللي هي الفورورد كينماتكس. فعملية T from 3 to 0 هي multiplication of A1 by A2 by A3، وحتكون بهذا الشكل، وممكن نتحقق منها رياضيا by hand على الأوراق. وبهذا نكون أكملنا المثال على الفورورد كينماتكس. الآن عندنا homework يتضمن find forward kinematics of the spherical manipulator، اللي هو واضح بالشكل. عندنا هنا اسطوانة موزعين عليها، وهنا prismatic joint موزعين عليها الزت Z0 والZ1 والZ2. نضيف بالحل مالتنا Z3 بالإند فاكتور، ونضيف الإكس أكسس. هنا حيكون عندنا الإكس 0، هنا حيكون عندنا نجي على هذا الإكس 1، هنا الإكس 2 والإكس 3، ونحسب التيبل مال دينافيت هرتنبرغ ونحل هذا السؤال. وشكرا لمتابعتكم.